أنا ما ناسي كلشي وحتى السوار ما أخفى إذا ما بيد أشوفه. تخيل ملتزم حتى بهداياه، بعيدا عن ظروفي وعن ظروفه. كان يريد يمشي وحسني مهضوم، وبديت احكي له عادي وراح خوفه، بحيث بغلطته ما كنت مصدوم، لين شجعته يحكيها بطلاقه، او خاطر ما يحس بذنبه وياي قنعته غلط هاي العلاقة. لكن للأمانة حكاية تنقال، خسرت هم حبيب وهم صداقة، مشهد ينحكي وما راح أعيده. انتهت قصتنا بس وكافي لهنا، وحزن ماليه الأيام السعيدة. وصح مو يمي هو وهسه مرتاح، بس ما ضاع تعبي، اختار زينين، موفق باختيارات الجديدة.